مشاهدينا الكرام، معنا نجم قادم وشبل قادم وصوت قادم. رحبوا معي متعب الرشيد. كيف الحال يا بطل؟ خير الحمد لله. شلونك؟ تبي نقول بطل ولا شبل ولا اسد ولا كلها مع بعض؟ اللي انت تبغى. لا، اللي انت تبي. لا والله اللي انت تبغى. الا اللي انت كلها. تبغى. انا بقول كلها مع بعض. اللي انت تبغى بس. بما انك تاهلت، وش يعني لك تاهلك المرحلة هذه؟ تاهلت من المرحلة الاولى للمرحلة هذه. اقول وش يعني لك؟ والله يعني ان شاء الله ابى اكمل المرحلة. ان شاء الله. ان شاء الله. طيب اليوم جاي تحدى ولا أكيد. جاي بس اشارك واطلع قدام اخوياي؟ لا اكيد جاي نتحدى. لان في بعضهم يقول لا بس ابي اطلع قدام اخوياي وها وان جات تاهل. لا انا جاي نتحدى. حياك الله يا متعب. الله يحييك. ان شاء الله يقول كل من اسمه نصيب، إن شاء وانت ان شاء الله ما تاخذ من اسمك الا الشيء الزين، إن شاء الله. وتكون تتعب بس اعدائك وتسعدنا اليوم. ان شاء الله. شيلتك الاولى جاهزة؟ ان شاء الله. بكون معك اساعدك انا كلنا على اللجنة عشان نثبت انفسنا ونقول احنا صوتنا الزين. بطل تفضل. اللي ما باسي اللي تشتكي حب غالي من وتشوف خل ما يدور بديل واجد الناس لكن ما لغيره مجالي لا ذكر ما مضى له والليالي الجميلة يا وسيع المعرفة ما جرالك جرالي اسأل اللي مجرب له سنين طويلة لا تحط التوجد والعنا راس مالي ذي سوات الهوى دايم فحمو ذي سوات الهوى دايم حمولة ثقيلة. بيض الله وجهك، بيض الله وجهك. باقي الشيله الثانية جاهزة؟ إن شاء الله. عندك مكتوبة تبي تقراها ولا لا، حافظها. حافظها؟ حفظها. ممتاز جدا بطل. تفضل. الخاوي بالضيق يقف مع خاوية وانت بن من رافقه محد يضيمه للصداقه بيننا روحه وجيه ما عليك ارضى ولا ترضى الظليمه والله اني ما جدا غير المطيه فطر شل الذهب منها غنيمة ما عليك قصور نور من القضية مثل عين الشمس بصمة الجريمة من يسوي خير يجزى صاع سيه التويم اليوم يبزع في تويمه. إن شاء الله. بيض الله وجهك يا بطل، انت مبدع. ما قصر. من وين يا متعب انت؟ من القصيم. ونعم فيك ما عليك. ونعم في اهل القصيم كلهم. ما عليك. نشوف بس راي اللجنة لو الود ودي، لكن نشوف اللجنة. استاذ حامد. مرحبا بك يا ابو محمد. يا هلا. اول شيء بيض الله وجهك ورحم الله والديك. وجهك ابيض. والله انك مبدع بما تحمل الكلمة من معنى. ما قصرت. ثقة وما شاء الله تبارك الرحمن، صوت واداء، وادائك مو اداء شخص في سنك ما شاء الله عليك، ادائك شخص متمكن وكبير وله تجربه. ما تقصر. وهذا ينبئ ان شاء الله انك راح تكون رقم صعب في الشيلات، عسى الله يوفقك يا متعب يا رب. يستاهل. استاذ فهد. مرحبا يا متعب. يا هلا. وبيض الله وجهك. ما تقصر. وأنت مكسب. ما تقصر. وحضورك يشرفنا. الله يوفقك وأتمنى لك إن شاء الله مراحل متقدمة. آمين. ما شاء الله تبارك الله. أستاذ متعب. متعب بيض الله وجهك. ما تقصر يا. وأبدعت في مشاركتك الأولى والثانية، والكلمة اللي أقولها المتميزين اللي مثلك وشرواك بخلي أخوي عبد الله يقولها لك. لا لا بقول هي بصمة لك، لازم أنت تقولها. على الله درك يا متعب. ما تقصر. يستاهل والله يستاهل. ما تقصر. يعطيك العافية يا بطل وبيض الله وجهك، وإن شاء الله المراحل المتقدمة نشوف إبداع أكثر ونشوفك إن شاء الله بشيء أفضل. والله قالوا الله يوفقك ونشوفك المراحل. كلهم عليك. إن شاء الله. ما حد منهم قال لك شيء؟ لا لا. كلهم يقولون ممتاز. إن شاء الله. طيب أدائك راضي عنه؟ راضي. طيب اذا تاهلت بنشوف افضل من كذا؟ إن ولا شاء الله بنفس الأداء؟ إن شاء الله بشوف أفضل من كذا.